حبايب قلبي بعد روحي، راح اراويكم فيديو حلو هسه راح تشوفوه. طبعا هسه هو موجود، شوفوه وقيسوا. فاعذروني لان صورت لكم تصوير سريع وما قدرت اكمل، فاعذروني من هذا التصوير لان كنت خايف بوقتها، الله شاهد يعني خايف حيل، خفت حتى سمع صوت انذار صوت. رحنا للوادي انا واخوي، سمع صوت انذار بجهة اليمنى، باوعت اختفى الانذار. يعني انذار مو مثل هذين الانذارات تسمعها مال اسعاف لو مال شرطه، لا، انذار مثل شلون اللي يريد يطب له شيء خطر ويطلع انذار، مثل هذا الانذار. فالتفتت الانذار ما هو، راح بسرعة. وانه من طلعنا قبل لا نطلع الباب، قبل لا يعني كنا بالوادي، طلعت صوت بالسيارة طبعا والله العظيم وكل كلمة عليها حق. طلعنا طبينا بالوادي، السيارة صار بها طبعا صوت من الجهة اليمنى مال التاير وبالمحرك، قام طلع وصوصه. طلعنا، بس طلعنا الباب راح الصوت، اختفى والله. اخوي شاهد طبعا، اخوي هم وياي وسمع الصوت. طلعنا من الباب اختفى الصوت، راح الصوت. فهسه راح تشوفوه، هسه راح تشوفوه وقيسوا بعد. فاعذروني لان كنت خايف، ارجوكم لا تظلون تضحكون علي لان كنت خايف بوقتها. فتعرفون المرتبك والقلب ضعيف شلون، يعني ما يقدر بعد يسيطر على روحه. فانا هيج صرت، وهسه راح اراويكم اياه، شاهدوا. ايه هاي ايه قرآن. الله يرحمه ان شاء الله برحمته الواسعة، الله يرحمه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. الحجة الحجة شلون الحجي؟ حجية ينامون خطا بالمقبره ذولا، ما عندهم بيت. هاي الشيخ، هذا الشيخ، هذا الشيخ الله يرحمه، الله يرحمه ان شاء الله. هاي هنا عمي حميد من هالصوب. يدري يدري. قلبي بعد جو ماينس حبيبي، تاج راسي بعد قلبي. قلبي المقبرة جاي نتغامر. انا وسجاد ما موجودين، بس ابوي بالبيت. روح للبيت. لا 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 لا، بروح امك روح، مو انا طالعين هسه نجيب موبايل ابوي ناسيين من المختار وطبينا بالوادي. بعد قلبي تاج راسي، هسه من نرجع بخير تدلل. تاج راسي بعد قلبي حبيبي. البيت. الو الو. ما عندهم رصيد، بس عندك عليهم، ما عندك عليهم. شنو السيارة؟ السيارة ورانا معود. ولا السيارة ورانا. طلع مجال، طلع مجال. اخر عني هذه لا حسين بالله وعلي. عيف عيف. اعتقد لا تنزل له ولا ما ادري شنو، ولا هم يحزنون. احنا بالوقت ما لنا خلق. اي هنا خلينا نصور هنا محمد. نطبق هنا شوي ننزل. جبناها هسه. يلا جيت، راح انوم. محمد احنا بالوادي مغامرة. عمي محمد اوقف هنا، خلينا نمشي وصورني، خلينا نمشي وصورني. يلا يلا يلا، راح نرجع. محمد هنا وصورني، هنا وصورني. يلا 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 محمد لا صورني. امشي انت، امشي وانا راح اصورك. اي ضويلي. يلا اوقف خلي الوف. يقول لا تطبون الوادي بالليل، ايش بيه ادري؟ ايش بيه الوادي يا والله؟ يصير كبار الدعاميه، كبار الله. جيب. وين امشي؟ من هنا من هنا قبل. ضوي ترى. يلا انا مضوي، انا يبا الحلو. يلا ظلمه منا شباب، ظلمه منا شباب حبايب. شوف ظلمه ولا واحد. شنو هالصوت؟ والعباس سمع الصوت، وحق الحسين سمع صوت انذار، ام البيت سمع صوت انذار. منا ظلمه شباب، ماكو احد، بس light من بعيد ولا واحد. شوف ما حد ولا واحد، ظلمه وسوده. هاي سجاد اخوي جاي يمشي هنا. هادي. احكي احكي، هاي وين هسه؟ انت شو راح تسوي؟ ايش راح تشوف؟ جاي تدور هسه انت. جاي اسمع صوت انذار منا وام البنين، هيك شلون؟ اوه هيك وحق العباس. اسمع صوت انذار شباب، والله اسمع صوت انذار، والله شاهد. يلا خلينا نشوف.